شتيها مزيان. بسم الله. هذا الموس كيفاش كيخدم؟ هذا كيعمل 1 2 3 4 5 6 7 الحاجات. اول شيء ابليشور، قشر كلشي فاي بيان لي دو سونس، طالع نازل اي بوزيسيون بغيت. ناخدو بطاطا، ناخدو القرعه، ناخدو الخيار، فا اي فيان لي دو سونس بسهوله. ناخدو غير القشره الفوقانيه حتى الاخير، ما يضيعش الخضر. هاد لا بوانت هادي حوت فاسيل زيكا. دابا كنزوق لا طابل ديالي وكنعملو لا ديمونستراسيون ساهل. كناخدو هاد البطاطا ولا القرعه ولا الخيار ولا اي خضره عندي، كنعمل نص دوره كنزولها هاد الراس، وكنستعملوه كم غارنيتور. هذا باش كنخوي وكنعمر اي خضره خويناها عمرنا، خوينا حتى الاخير عمرنا باش ما بغينا. كفتاو الروز، كاشير الزيتون، حلو الزرع على الخيار. ابري غنقطعو مره ثانيه بلاباراي في 5 سلايزر ولا بالموس. ها لي غونتي طاجين طياب الحوت الزوار. هذا موس ماضي في الجنب، ها هو كنشنفو به. نشنفو به حامض، خيار، كيوي، باربع، جل، اي خضره عندي في الكوزينه، كلشي ساهل. ثم كنعاود نقطع مره ثانيه باش كنحصلو على هاد لي فلور باش نكملو لا ديكوراسيون ديالنا بسهوله. دابا كنقلب هاد الموس هذا، قلبناه باش كنعملو في. ثم نديرها بمطيشه، حامض، خيار، كيوي، باربع، جل. كنعملو واحد الاصناف جميله جدا بوغ لا ديكو في لا طابل ديالك في لي سالاد. هيا ميم شوز مع لي طوماط. كناخدو المطيشه ديالي السونتر ديالها في لو ميليو، كنعملو بدا وكندورو معاه. بيان سور كتعطينا اشكال جميله جدا مع الحامض والكيوي باربا، بيضه مسلوقه، جميع الخضر. شنو خصنا؟ كناخدو اليد ديالها من الخيار بحال هاد الطريقه هكا، كنعمرها باش ما بغيت. شويه ديال لي سالاد غابي، فيرميسيل، اي خضره عندي في الكوزينه فاسيلمون سليله وجات لا ديكوراسيون 10 على 10. مازال غنفيلي به كما قلنا الفيلي ديال الخيار ولا القرعه ولا اللي عندك في الكوزينه. شوف كيفاش كيفيلي هذا مادموزيل. ها الفيلي كنحتاجو ولا نعملو لي كغاتان بهادو، نكثروهم مثلا ونعملو بهم كغاتان، ولا كنعملو السوشي د ليغيم. ها هو كناخدو شويه خيزو، شويه الكروفات، اي حاجه شويه شويه بحال هاد الطريقه، وكنعاودو نروليوهم غير بشويه غير بالفم. كلشي ساهل. اما كنزولو هاد الزيت وكنعملوها بحال هاد الطريقه هكا اون فلور بوغ لا ديكوراسيون، او كنزولوها لي دو كوتي باش كتعطينا السوشي د ليغيم بحال هاد الطريقه. باقي لنا الموس العجيب بالتقشار كما قلنا فاي فيان، مكاينش صعوبه. باقي لنا غنجربو الثومه. كناخدو الموس العجيب وكناخدو الثومه ديالي وكنغطيو حتى الاخر. هنا كنفتح كنلقى الثومه وجدات بسهوله تامه. مازال غنجرب هذا الموس هذا، اصعب تجربه خدي بطاطا مثلا التقشار فا اي فيان، مكاينش صعوبه، ديه وجيبيه بسهوله، ياخد غير القشره الفوقانيه. ولكن الا بغينا نصوبو لي شيبس ميم شوز، كناخدو بطاطا ديالي وكنديو نجيبو. ها لي شيبس واجدين جاهزين بسهوله. مازال غنجرب هذا الموس هذا. قلنا الثومه، غنجرب هذا الموس البصله. كناخد البصله ديالي كنقسمها على جوج، مثلا بغيت نجبد لاباري كبيره وكنبقى نديه ونجيبو. بيان سور البصله لي سالاد، بيتزا، لو دوغ، اي خضره بكل سهوله. واللي مهم فيه ان البصله ما كتخفيش ليها. ها البصله وجدت، ها تجي ممتازه. ميم شوز بحال البصله بحال لي شو، كناخدو لي شو ديالي كنقسمو على جوج هكا وكنديو نجيبو باش نغابي لي شو بكل سهوله. مازال غنجرب هذا الموس هذا. اصعب تجربه هي كناخدو لي طوماط، لان لي طوماط كتجي صعيبه شويه في التقشار بالموس العادي، ولكن افيك بورنر ما كاينش مشكل. كناخدو المطيشه ديالي بحال هاد الطريقه هادي، ما يبقاش عندك صعوبه نهائيا. الموس العجيب اوريجينال، يهنيك من التقشار، يهنيك من الزواق، يهنيك من كلشي. حتى الاخير ممكن تصوبي اون فلور
كتعرفوا كيفاش تصاوبها هكا. هادي كناخد هاد لي طوماط هادي وكنعاود ندورها بحال هاد الشكل هذا، كتعطيني اون فلور كتجي ممتازه في لا ديكوراسيون ديالي بحال هاد الطريقه هادي. ساهل الحمد لله، كلشي كيعرف، كلشي لا ديكوراسيون 10 على 10، لان الطبله ديالك تجيك ممتازه، تجيك بيان ديكوري في لا طابل في لي سالاد. نزوقو لا طابل ديالنا بحال هاد الطريقه هادي. ابري كتعطينا اون فلور بوغ لا ديكوراسيون في لي سالاد. قلنا تقشر ما كاينش مشكل، يقشر كلشي فاي بيان، ايكونوم ميتي فونكسيون. هادشي كلشي اللي قلناه موجود في الكتالوج، فيه لي ديسان اون فرونسي افيك كارت دو لا غارونتي افيك كارت فيزيت. هذا تاخد 3 ans دو غارونتي، لا مارك بورنر ميد ان جيرمان، مفهوم؟ هذا واحد. ندوزو للثانيه. الثانيه عندي الشياطه ديال الخضره، هي حيدناها زولناها. ندوزو للثانيه. هذه الشياطه ديال الخضره، شوف معايا، عندك شويه ديال لي فويه، عندك لي ليغيم اللي عندك باغي بيان، ما كاينش مشكل. هذه عندي هاد لاباري هادي ما يبقاش عندك مشكله. هذا الخيار ديالي مثلا كنغسل الخياره وكندوزها في لاباري، كنبداو كنجيبو، ولكن الا بقات لي شويه نصوبو. هذه خيار الزريعه ديال الخيار ما تدوش مع لاباري، الصلب كيجيو واقفين. دابا انا ما يمكنش نستعمل الشابو ديالي، كناخدو كنفاي بيان لي دو سونس، كنديهم نجيبها حتى لافان، ما يضيع والو، حتى زيرو. هادي بطاطا كنغطيها مزيان، اومليط بالبيض كتجي فنه، ولا نسلقها في لي سالاد. كناخدو الخيزو بالطول ولا بالعرض، كيما بغيتي نعملوه ديرو جيبيه بسرعه، كلشي ساهل. ها لي غوندي، ها لي شو، مادام كنحتاجو الباربه مسلوقه ولا خضرا، لما نغطي عاد نسلق حتى لافان رابيدمون فاسيل. شنو خصنا؟ اما الكرا مثلا باش نعملو لاصوب، ولا نسلقها كتجي ممتازه. مازال غنجرب البصله، ها بصله، ها كناخدو البصله ديالي مع هاد الماكينه، كتلقاي راحتك البصله عاملاها كلها كتجيبها غابي. طبعا فيها الملاوي، الحريره، الشلاضه، جميع الخضر، ما كاينش مشكل. ها البصله، شوفي اون سالاد فاغيي كل فيها كلشي، ولا لا سوب ولا كغاتان، يعني غير فينيغريت، ها الشلاضه وجدات، ولا صوتيها تلقاها السلقه، صوص بيشاميل، كروفيت، غطي عليهم الفرماج، دخلهم الفران، يجيو كغاتان ممتازين. ولا لا سوب شويه ديال الكنور، ها السلطه وجدات ولا كروفيت اللي بغيتي. مزيان. غندوزو للثالثه بوغ لا ديكوراسيون، هي هادي لا مارك بورنر اللي كتشوفها في الاشاره الان، كتشوفها في لافوار بيان سور افيك مود ديتيليزاسيون. هادي فيها نوفو موديل، فيها 2 نيفو و 3 نيفو. كنزول هاد البلاك هادي، كناخدو بطاطا، ناخدو كرع، ناخدو الخيار، اي خضره كنعملها في البوسوار ديالي وكنخدم بها بحال هاد الطريقه، ضربه مضربه. شنو عطاتني؟ طاجين طياب الحوت. ما بغيت لا طاجين لا طياب الحوت، غنجمعها بحال هاد الطريقه كيما قطعتها. ابري غادي نعملها في الشابو ديالي، وكنعاود نقطعها بوغ لا دوزيام فوا. شنو كتعطيني؟ باش تعطيني فريت زيكزاك، فريت زيكزاك، كلشي ساهل. نفس العمليه مع الخيزو، مع البطاطا، مع الخيار. غادي نعملوها دوزيام بلاك. كناخدو بطاطا، ناخدو كرع، ناخدو الخيار، خديها في الشابو، كتمشي ضربه طول، ضربه مايله، طول مايله، غير الشابو اللي كيدور. هنا شنو عطاتني؟ كرياج. نقليوها، نسلقوها، نخدرو بها، نزوقو بها، ديرها بالبطاطا، بالقرعه، بالخيار، باش ما بغيتي. عرفتي هادي ملي كتقلي كتجي ممتازه. ماشي غير مع البطاطا نديرها، جميع اصناف ديال الخضار اللي ليغيم، غابي فاسيل. شوفي لا ديكوراسيون كيفاش يجينا في لا طابل في لي سالاد. ناخدو الخيزو ديالنا بالطول بالعرض كيما بغا يكون الشكل ديالو، مع الماتيريال الالماني بورنر، ساهل الاستعمال ديالو، ساهل مزيان. حتى البصله هي، خد البصله ديالك ديري دوزيام نيفو ولا تخوازيام نيفو مع لي سالاد، مع جميع الخضار، كتجي فن. الغسيل ديالهم كيما قلنا بالماء بجافيل بالتيت باش ما بغيتي، ما كاينش مشكله. انوكسيدابل المانيا بروفيسيونيل، صحيه 100%. هادي غتاخدها ب 100 درهم. دابا غندوزو خوازيام بلاك. هاي هادي غندوزو لاباري الكبيره، هي في 5 باور اوريجينال، اخر موديل، اخر ابداع في عالم تقطيع الخضار، لا مارك بورنر ميد ان جيرماني.
بيان سور كيفاش كتحل هاد الماكينه؟ ما كندير والو، كلشي كديرو الماكينه غير كنجرها واحد، هادي جوج، وهادي باش نحلها. مادام مادموزيل مسيو كتنابو معايا، كنبرك على هاد البوطون كنرجع للور. زيدي قربي شويه هنا للقدام باش يبان لك مزيان، باش تصوري مزيان. دابا كنطلع هاد البوطونه، كنطلع بحال هكا. شوف شنو غندير، هذا فيها 5 نيفو، ما كاينش مشكل. كنعمل هاد الموس هذا في نيميرو 5، كنزيد اون فوا القدام 4 كترقق، 3 كتزيد ترقق، 2 اي ستوب باش نغسلها ونيطويها. باش نتاكد ان خديت لوريجينال لا مارك بورنر ميدين جيرماني، لان ميتاسيون لا. ردي بالك مدام، برومي شوا برومي كاليتي. دابا شنو غندير؟ بغيت نخدم بها الشابو باش يقبض لي الخضره، ما نتكيش على البطونه، نخليها تمشي وتجي. يقبض جميع الخضر، كتطلع لي بوحدها، وكنخدم بها ضربه مور ضربه، ما عنديش اشكال نهائيا. شوفي لي بيرت مادام واش غيضيع شي حاجه، زيرو، ما يضيع حتى حاجه. ها لي غونديل كلشي مقاد. دابا شنو خصنا؟ دوزيام نيفو. ملي كنعمل هادي مطيشه مقشره، ما كاينش مشكل، عامليها في الشابو وكنخدم بها ضربه مور ضربه. واخا تكون عندك خضره قاصحه رطبه ما عندكش صعوبه. دابا غنزيدو تخوازيام بوزيسيون، سورتو مع البصله كتجي ممتازه. خدي بصله ديالك بانيني همبرغر لي سالاد، ولكن غليظه شويه، هذه التفايه مثلا ما عندكش صعوبه. بغيت البانيني كتجي رقيقه. تخوازيام نيفو، سورتو مع لي شو فيه صعوبه كيفاش نغابي لي شو ديالي اون لاميل، ولكن الماكينه سهلات كلشي وفرمشاتو من العين، وجدات كلشي بلا عذاب بلا تعب بلا تماره. شوفي لي شو مادام لا مايونيز لي سالاد، بيان سور كنضيفو لها شويه د البصله بانيني همبرغر لي سالاد. واللي مهم في هاد لاباري ان البصله ما تحفيش ليها. مادام غنضيفو لي طوماط، شوفي مطيشه هاهي. الا لقيتي شي ماكينه في العالم عطاتك لي طوماط بحال هكا، غير خديها رازوار ما يقطعلكش بحال هالشكل هذا. بيتزا لوردو بلي سالاد بكل سهوله، كلشي سهل. دابا شنو غندير مدام؟ غنصوبو لي شيبس بوغ لي زونفون. قشرنا بطاطا بيان سور، عملناها في الشابو خفيفه، عمليه اينوكس الماني. دابا غنسد عاد نيطوي، عاد نغسل. غيرت هاد الموس وكنعمل الموس الثاني فيه دو نيفو. ملي كنعمل هاد الموس رقم 1 فيه لي فريت، والنيميرو 2 فيه لي كيب. شوفي الفريت مدام، كنعمل هاد الموس هذا، كناخدو البطاطا ديالي على الطول حتى كنقشرها بيان سور تو دغوا، وكنهز يدي تو دغوا. الفريت فاش كنهز يدي والباقي واخا تمشي وتجي ما كاينش مشكل. شوفي الفريت مدام 7 ديال المليمتر، كلشي سهل كلشي واجد فاسيل. دابا خصنا دوزيام نيفو. شوف شنو غندير مدام. شكون اللي عندها مشكله مع البصله طول حياتك كنتي تعاني من البصله، مع الماكينه ما كاينش مشكل. اون فوا دغوات اون فوا غوش. شوفوا كيفاش غندير غوش دغوات، ساهله. لو كوان ديال الشابو مع الوسط تو دغوا، اي لو سونس كونترير، لو كوان مع الوسط تو دغوا. كوان ديال الشابو الكوان ديال الشابو. ما كاينش شي ماكينه غتضاهي وغتنافس هاد الماكينه الالمانيه، واخا يصنعوا الشينوا تاعيو. ها البصله مادام وجات بسهوله. ميم شوز مع لي طوماط خيار. ها خدي مطيشه ديالك عامليها في الشابو كوش دغوات، احسن ما كاين مع لا بورنير رابيد اي فاسيل. شوفي المطيشه كيفاش تجينا. هاو المربعات دقيقه مدام سير بوكلي انا معاك. خدي الخيار ديالك كيما بغا يكون الشكل ديالو. ها كناخدو خياره كنعملها في الشابو كوش دغوات. الا ما درتيش كوش دغوات راه غتجينا طويله، حنا بغيناها تجينا مربعات مكعبات كوش دغوات. شوفي البصله مطيشه الخيار الشلاضه لا سوب، ها لي سالاد وجدات بسهوله. دابا غيرت هاد الموس وكنعمل تخوازيام بلاك. شوفي شنو غندير مدام. مع لي بخيت لي زالومات، ديري بطاطا ديري خيزو ديري باربا. شوفي لي زالومات كيفاش يجينا، قليها سلقيها خطري بها زوقيها. ميم شوز مع الخيزو، خدنا الخيزو ديالنا على الطول وكندوزو في لاباراي ديريكتومون. ما كاينش شي ماكينه غتعطيك لي زالومات بحال هكا، امبوسيبل الا هاد الماكينه بورنير. دابا غنزيدو تخوازيام بلاك دوزيام نيفو باش نشلط البصله. انا معاك اختي انا معاك، دقيقه سي بوكلي انا معاك. باش نوريك كيفاش تجمعها، نوريك كيفاش تجمعها مهمه بزاف وغادي تهني طول الحياه، لانك تاخدي حاجه دوبوي 1956 اكثر من 55 سنه في عالم تقطيع الخضر. شوف البصله كيفاش تجينا بلا بكا بلا دموع بلا شكا. بيان سور الا حفظتها لك البصله جيبيها، لانك تاخدي حاجه اوريجينال.
هادو كيفاش غيتغسلوا؟ كندير هاد الموس هكا، وهاد لي لامب كلهم كنعملهم من تحت بحال هاد الطريقه من هنا، وهاد الموس هذا غيجي فوق منها. غسليها بلا فيسيل مكاينش مشكل، غسليها باش ما بغيتي بجافيل كيما بغيتي بالشتاء. الا حفات 3 زون جيبيها، الا صدات جيبيها. نعطيك لا غارونتي، نعطيك كلشي الثمن 250 معروف. كدير تقريبا 40 اورو هنا، ولكن بروموسيون بري ديال لافوار. لوريجينال بورنيغ 3 كولور، لورانج اي لو بلون اي بوردو. كلشي عندك احسن ما كاين مع الشركه الالمانيه، احسن ما خديتي كاع بالصحه والراحه. اوريجينال الماني. مازال غنوريك واحد سبيرال، ها هو انا انت غتاخذ لا كام كومبليت. هذا سبيرال كنفيكسيه في لو ميليو بوغ لا ديكوراسيون في لا طابل في لي سالاد، وكنبقى كندور نديرها بالبطاطا بالقرعه بالخيار خير الزبار بجميع الخضار. غابيدي فاسيل على ديكوراسيون، كلشي سهل. والتوغ ديال لي سالاد ديالي كلشي واجد بالصحه والراحه. لا مارك بورنيغ. عندنا دوط ارتيكل ممكن تدخلوا لو سيت دانترنت غتشوفي لا ديمونستراسيون مدام. لو سيت الا شتي هنا عندنا كلشي هنا. غتدخلي لو سيت بورنيغ بوان دي او تيري جيرماني بوان دي او. عندنا كلشي، عندنا كلشي هنا كاتالوج فيه تقريبا فيه كلشي. غتشوفي غادي نعطيك كلشي، غنعطيك لا ديمونستراسيون وغنعطيك المسائل كلها بالصحه والراحه. اهلا وسهلا مرحبا.